اصل فلان بابا وبنت خالته وكان سايب له حتة ارض وكان سايب له عمارة ومش كل حاجة عشان ادي لنفسي الاكسكيوز ان انا افشل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ابتدينا بالسلام والرحمة عشان احنا التلاتة صايمين الحقيقة النهاردة. كل سنة طيبين، رمضان كريم. بس قبل ما نبتدي حلقتنا النهاردة عندنا مفاجأة قبل ما نعرف مين معانا. كريم، انت كنت وعدتني ان انت في كل حلقة، ونسيت الحلقة اللي فاتت بتاعت استاذ جمال العبد ان انت تقعد تقول لايك وشير تصدقوا قول بقى يا جماعه لو سمحتوا والنبي. اتكلمنا مع حد في يوتيوب قعد يقول لنا يا جماعه لازم تقولوا للناس يلايكوا ويشيروا ويسبسكرايبوا والحاجات دي، والنبي عشان خاطري في الشهر الكريم ده ساعدونا. كريم بيشحن. نرجع لموضوعنا الاساسي وهو نجم اليوم وكل يوم. والحقيقه انتوا قعدتوا تزنوا علينا فين ايمن عباس، فين ايمن عباس، فين ايمن عباس، فين ايمن عباس، وبعدين قعدتوا تقولوا لنا ان انتوا قلتوا ان انتوا جبتوا ايمن بس هو فين مش لاقيينه. طن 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 طن. تمام. فقبل البدايه هو احنا فعلا جبنا ايمن قبل كده وكانت حلقه تحفه، بس كان وقتها حصل الاحداث بتاعت غزه فاستاذناه وكلنا اتفقنا ان احنا هنأجلها، وبعد كده بقت حصل اكشن كتير قوي مع ايمن فبقت قديمه سيكا. صح منور. هلو. فاحنا جبنا ايمن مش مرتين. بالظبط. يعني شكرا عشان شكرا تعرفوا بس جزيلا. احنا جامدين ازاي. بس انتوا انا بحب ابقى معاك والله all the time بجد. يعني الواحد بيبقى حاسس ان هو قاعد مع اصحابه ومش حاسس ان هو بيصور، فاحساس لذيذ جدا جدا. طب ايه بقى ايمن؟ يعني انا مش عارف ان احنا دخلنا في حته النجم ولا الشخصيه العامه ولا السيلبرتي. بقيتوا في حته لذيذه قوي من شارك تانك، وعايز اعرف الحته دي انتوا حابينها؟ يعني انت كايمن حاببها ولا لا؟ عامه حياتي عباره عن شغل ورياضه وبيتي، اوكي، فده ما تغيرش. فانا بسمع من الناس اكتر على موضوع السليبرتي والقصه دي اكتر ما انا، يعني انا ليه انا بشوف نفس الناس. فلا يمكن الراجل اللي بشتغل معاه بقالي مثلا 10 سنين فمره واحده يعاملني بطريقه مختلفه، فانا بشوف الرياكشن عادي. ما هو الناس بس هتلاقيه جاي بيقول لك مثلا انا بنتي شافت، ما هو ده بقى لا ده بقى هو ده بقى كده. وفي نفس الوقت في الايفنتس اللي هي بيبقى فيها بقى جاذرينجز كبيره وكده بيحصل بقى ممكن اتصور الاكشن ده كتير. يعني ده يعني الحمد يعني موستلي لو رحت خارج الاطار بتاع حياتي اشتري حاجه بتاع مش عارف ايه بشوف الجانب دوت. بس اتس فيري بوزيتيف، يعني كله جانب. دايما بيبقى فيه سؤال يعني which is so nice. يعني كنت معزوم على السحور من يومين ولقيت ولاد عرفوا مش عارف ازاي ان انا موجود في السحور، ففضلوا مستنيني لغايه ما طلعت عشان يسالني انا بدرس كذا. بعد ما هو artificial intelligence، فبعد ما خلص AI بالظبط لازم رأيك ان انا اخد حاجة تانية ليها دعوة بالماركتينج ولا بيزنس يعني. ده لذيذ قوي ده. فكله كده يعني كلها حاجات من هذا النوع، وده اكتر حاجة انا طاير بيها. بس ما بقتش حاسس بمسؤولية معينة؟ كلمة بجون اصلها. يعني بص، طول ما انت ما بتفتيش، يعني بمعنى يعني انا عمري ما بقول رأيي، انا بقول الحاجة اللي ربنا ورهاني اتعلمتها في سنين كتيرة جدا، فانا بقول له انا شفتها كده، انا اعرفها كده، ما بقعدش افتي بقى، ما بقعدش بقى. ودي مسؤولية كبيرة، وعايزين ننوه على الموضوع ده عشان في ناس كتير قوي بتتكلم وانا ببقى عارف ان هم مش عارفين ليه. هو بيشرح حاجة تانية غير الطريق اللي الواحد اللي ربنا علمه له. يعني أنا النهاردة طريق مثلا نجاح أي بيزنس بتاعكو، بيزنس بتاع برودكت، بتاع سيرفيسز، بتاع أي حاجة، هاجي أقولك نجحت إزاي لو ما حكيتليش نفس الطريق بتاع نجاح واحد تاني، يبقى أنت نجحت بالصدفة
ما نجحتش اصلا وهكذا. يعني بشبهها دايما زي مثلا طريق مصر اسكندريه الصحراوي. اوكي هتقول لي ايه ده؟ بعد كذا في الكارتة، استراحة، وبعد كده في مطب، وبعد كده في استراحه، وبعد كده في الريست، وبعد كده خلي بالك عشان الحته دي فيها ملف. It's exactly the same. بس انت قصدك تقول ان طريق النجاح واحد. البودكاست ده برعاية طلبات. لو لسه ما نزلتش طلبات، نزل الابليكيشن واستخدم الكود بودكاسترز X2 وليك خصم 100 جنيه على اول اوردرين. طريق النجاح واحد ليه؟ عشان ربنا خلق الدنيا بقانون واحد، فطريق النجاح واحد اللي هو سريعا كده. ده رأيي يعني، ما انت ممكن تبقى معترض معايا، بس هو طريق. لا بالعكس، قول لي رايك عشان اقول لا لك. انا عايز اعرف الطريق ده عشان اجري فيه بقى. عشان اشوف يمكن طريق تاني مش هينفع تجري فيه. مش هينفع تجري فيه عشان هو طريق صعب يعني، فاهم قصدي ايه؟ بس وده مهم قوي ان انت ما تبقى داخل عليه. انت النهارده مثلا لو انت رايح بالعربيه مشوار في الصحراء، صح؟ مش هتقعد بقى كل شويه تقول ايه ده انا غرست، ده الصحراء بتجيب رمله. ليه؟ انت عامل بريسيت للمايند بتاعك ان انت رايح واخد بالك بقى، عامل حسابك مفسي الكاوتش ومش عارف رافع العربيه وبتاع، وعارف ان انت هتتخبط، وعارف ان انت هتترجرج، وعارف ان العربيه هتغرز وهتنزل فيام سودا، كل الكلام ده، وهتعرف ان انت هتبقى متطرب والكلام ده كله. فالتجربه بتبقى حلوه ان انت خلاص. احنا بقى بنعمل عكس كده، احنا بنبقى رايحين عندنا فكره ممكن تبقى فكره جباره، بس فاكرها ان هي تشتغل لوحدها. اللي هو ايه؟ انا مش هعدي في طريق النجاح او مش هاختبر عشان انجح. وده فتيجي بقى في اول اللي هو بقى ايه، اول شويه رمله كده بتاع، يا ده حظي وحش، ده انا جيت فتحت البيزنس بتاعي، راح ابتدوا يحفروا في الشارع، في المترو، فالكورونا، الفاينانشال كرايسيس، المش عارف ايه، الانفليشن، الحرب روسيا، حرب البتاع، كل الكلام دوت. هي دي الدنيا، ده الدنيا ده. تعرف ان ده انت النهارده عايز تمشي في الطريق ده زي ما بقول لك، هو ده عايز. في ناس الدنيا بتخبطها اقوى من ناس تانية. بص يعني في واحد اتأثر فعلا من حرب روسيا، وفي واحد ولا بالعكس ما هقول دفع منها. حلو قوي. انت كل حاجه تقدر تشوفها من ناحيتين، تقدر تشوفها بالناحيه النيجاتيف، وتقدر تشوفها الناحيه البوزيتيف. حلو. لو شفتها بالناحيه البوزيتيف هتبتدي تحولها لفرصه، لو شفتها بالناحيه النيجاتيف هتبتدي تحولها لثريت. اوكي. وغير كده ربنا اللي هو قانون الدنيا بقى يعني، وعلى فكره يعني هو في كل حاجه. انت النهارده عندك 4 فصول. ليه ال4 فصول؟ عشان الشجره تعرف تكبر في ال4 فصول، تعرف تعيش في ال4، ما تموتش في فصل، تنشف. فده مفيش ميه كتير، ده ايوه، بس تبقى عايشه وبترجع تطلع تاني. وده فانت النهارده عمر البيزنس بالعشرات السنين، بعشرات السنين، مش قصدي يعني عمر البيزنس طويل. فانت لازم هتبقى شفت كل حاجه. ما ينفعش ان انت هتبقى شفت ال7 دول بس. انت ممكن تبقى حظك حلو خدتهم في الأول في البدايه، بس هتلبس بعد كده. ليه؟ عشان هتيجي تلاقي نفسك ان انت اتربيت على العز، فتيجي تلاقي في اول تغيير في ظروف السوق تلاقي ان عز مش موجود. فتبتدي بقى ايه، ما عايز تنشف جلدك لسه بقى تاني بعد 7 سنين. بتبقى صعبة، وممكن تبقى انت كل حاجة عاملها ببراح، مش واخد مش efficient، مش the most انا النهاردة ببيع كويس، فمش لازم ارشد الكهرباء بتاعتي مثلا. اوكي، انا المارجن بتاعي عالي، فمش لازم مثلا اروح اجيب الماتيريال بسعر قليل. بس ما باجي اتولد في ظروف صعبة تبقى اسهل لي. بس هو ده فعلا بيحصل في الشركات بتاعي بالذات. دايما الشركات لما بتكبر قوي دايما تلاقيها في الاخر ابتدوا ان هي زي ما بتقول بتوسع منهم ويبقوا ماشيين براحتهم، وتلاقي الشركة ابتدت تقع
واول لما يبتدوا يقعوا ويبتدي يحصل مشاكل يرجعوا تاني يلموا نفسهم ويقوموا. بالظبط كده. يعني وعلى فكره، وهي اللي هو القانون الدنيا اللي انا بتكلم عليه ده هو عباره عن ان انت النهارده بتعمل فلتريشن في ربنا طول النهار في هرم كده. قانون الدنيا عباره عن ايه؟ اتس بيراميد. الحته اللي فوق في الهرم لازم يبقى عندك اكتر مخلوقات قويه. لو حصل خلل في الهرم. الحلقة دي برعاية ويلت، أفضل منصة عربية لعمل موقعك أو متجرك في 5 دقايق بس بدون خبرة في البرمجة والتصميم. ابدأ دلوقتي. لو حصل خلل في الهرم الدنيا تبوظ وما تكملش. قويه ولا ذكيه ولا القوه من لا الذكاء؟ لا بص، هي حقيقة الأمر هي مش القوة ومش الذكاء، ولكن هي الادابتابيلتي او المرونة والقوة في البقاء. القوة في البقاء والويل باور بتاعك. الويل باور بتاعك يبقى قوي، اللي هو ايه يا عم لا انا مش ماشي. العزيمه عزيمه على طول. اقفل الباب تقوم جاي لي من الشباك، اقفل الشباك تقوم مش عارف جاي لي من تحت الباب. اللي هو ده ان انت النهارده الاصرار ان انت مكمل. اوكي، فهي دي دول اللي فوق، دول اللي فوق. عشان يعني تخيل كده في الغابه ان الاسد اللي هو مثلا ابوه كان ملك الغابه مثلا، هو اللي جه كده بقى هو متدلع وطالع متدلع، وهو جه عشان هو ابوه ملك الغابه فبقى هو ملك الغابه. يحصل ايه؟ هيحصل ان الاسد ده ضعيف جدا، مش هيعرف يصطاد ولا هيعرف يحافظ على بقاء القبيله بتاعته والاخره. هيفضل ياكل كتير، يبقى ما عنده كرش وبتاع ومش عارف ايه. يجي شويه وهيخلف بقى ذريه كلها تعبانه، وهيجي بعد كده تلاقي كل ده انقرض في ثانيه واحده. يبقى خلص كل القبيله دي، خلصت. ودي الحاجات اللي حتى داروين لقاها وهو بيبحث عن العلم بتاع بقاء الكائنات. لقى ان مثلا الديناصور كان قوي جدا، اوكي، وممكن كان يبقى ذكي، بس ما عرفش ان هو يتغير، ما عرفش ان هو يطور نفسه. يعني بمعنى تغيير العصور. بالظبط كده. انا بدي مثل واضح جدا طبعا. اوكي، في مثلا جه مره، وده اللي حصل فعلا في السنين الملايين او مش عارف بلايين بقى السنين، مليارات السنين، ان الارض اتغرقت كلها كانت ميه. فكل اللي ما بيعرفش يعوم وما بيعرفش يتنفس جوه الميه مات. جت نشفت بعد كده. حصل ايه؟ اللي بقى عنده بس جلز او زي الاسماك وكده ومات عشان ما عرفش يطلع بره. في منهم قدروا يطوروا نفسهم ويطلعوا بره ويبتدوا يحاول يتنفس بأي طريقة. بعد كده جات المية تاني، فبقى يعني فعشان كده الكروكودايل بقى كنت لسه اقول التمساح هو الواحد. التمساح اقدم حاجة. التمساح قديم جدا. ليه؟ خطير. يعني لو انت عايز تشوف a good business model، بص على التمساح. اوكي، تمساح low consumption، يعني very efficient. تلاقيه ما بيتحركش كتير، ما بيضيعش مجهوده، هو مركز. هيضيع مجهوده في الاكل، في ان هو يستمر ينجح. الحاجة التانية جلده تخين قوي، اوكي، بس في نفس الوقت مرن جدا وسريع جدا، حركته سريعة جدا. يعني انت مش متخيل هو سريع ازاي. في المية شغال فوق، شغال يقعد بالساعات تحت المية ويطلع ياخد نفس وينزل تاني. فوق شغال، سريع في المية وسريع بره المية. اوكي، سنانه على طول تلاقيها very sharp. اوكي، هي عبارة عن انجح بالنسبة لي. انا ما بشوفش فرق ما بين الشركة ولا المنشأة ولا الدولة ولا والمخلوق، وهي كلها
كريتشرز، كلها بتتنفس، كلها بتعمل حاجات كويسه. وقعت على تمساح من الناس اللي دخلت معاهم في شارك تانك ولا لسه؟ بص، I believe في ناس potential كويس جدا، ولكن عشان اقول ده تمساح ولا مش تمساح عايزه وقت دي. لازم يبقى في جود تيستنج عشان ما يبقاش ظلمت حد. بس في ناس اوريدي قبل ما يجوا شارك تانك كانوا عدوا بالتجربه دي، فكان لازم يبقى تمساح عشان يعدي بيها. بس حقيقه الامر انا الجادجمنت بتاعي لازم يجي من اما احنا يتقفل علينا باب واحد او نبقى شركاء، يعني زي ما احنا بقالنا كام سنه كده؟ 2 صح؟ 2 وعايز ناوي تكمل؟ مبسوط؟ والله مبسوط جدا. يعني لو البرنامج ده كان 4 سنين قبل او ممكن يكون 4 سنين بعد واتعرض عليا ما كنتش هاخده، عشان انا زي ما يعني ايه متقوقع كده. مش الحاجة الوحيدة اللي خلتني اخد القرار ان مش سنتين بالظبط لما جه منسي والاقصر يكلموني في كان منسي بيحكي لي كتير انه هو بيحاول مع الاقصر ان هم يجيبوه مصر وكده، ودايما كنت يعني هو قعد كذا سنه بيحاول بتابع، بس ما كانش في دماغي خالص القصه. الحاجه الوحيده ان انا هم جولي في اسبوع، كنت كل ما اروح حته الناس تقول لي هي الدنيا سودة، اصل احنا مش عارف، اصل احنا في شغل، اصل احنا مش عارف ايه. كان بالظبط التوقيت بتاع حرب روسيا واوكرانيا، وكان في كذا تشالنج بيحصل يعني. فالموضوع كان وموضوع العملة اللي هو قريب الحمد لله اتحل دوت، كان بدايته. فكل الناس يا ضلمة، يا عايز يمشي، يا عايز يروح، يا عايز كذا. فكان اكتر رسالة حسيت ان احنا نقدر نقولها ان احنا نطلع نقول لا، في الاوقات دي في ناس هتعمل فلوس، وفي ناس بتعمل فلوس، وفي ناس بيجي لها فلوس، وفي ناس بتعمل نجاحات، وفي زي إرادة، اوكي، اللي هي الست اللي ابتدت ب 150 جنيه. اوكي، دي واحدة برضو من السوبر هيروز بتوعي، يعني انا بحبها جدا كشخصية وك مثل. كل الناس لازم ان انت مش محتاج حاجة عشان تبتدي. هي ابتدت بنص رضعة، يعني انت متخيل هي بالظبط يعني كان معاها فلوس رضعة لبنتها، فراحت الأجزخانة وهي بتشتري، راحت مدية جابت النص برضعة، والنص التاني قالت له عايز جليسرين ومش عارف ايه. هي صيدلانية فبتفهم في الحاجات الكوزماتكس وكده. وبس النهاردة بسم الله ما شاء الله داخلة على 40-50 مليون جنيه مبيعات. برافو. اوكي، برافو. من 150 جنيه من ولا برافو. حاجة. هات جليسرين وانا اعمل لك اللي انت عايزه يا جدع بيه. ومنين بقى وفين يعني كمان عشان بس نبقى يعني في بلدها مش في القاهرة، يعني في سوهاج. وده يعني قد ايه بالنسبة لي ده حاجة جميلة جدا ان صعيد مصر يبقى فيه منتج سوفيستيكيتد بتاع شعر وكوزماتكس ومش عارف هير ستايلينج ومش عارف ايه وكده، وفي نفس الوقت من هناك عملت منتج ينافس مع اي منتج تاني. يعني وده برضو جمال العصر اللي احنا عايشين فيه، ان احنا النهاردة تقدر تفتح على التليفون بتاعها تعرف اخر باكجينج، اخر اسامي، اخر شكل للعبوة، اخر كذا. فما تيجي تقولي ده بروديوست في سوهاج، انا مش هبقى يعني ممكن يبقى في سويسرا، ممكن يبقى في فرنسا، ممكن يبقى في اي حاجه. ده عمل ايه بقى؟ مش بقى هقعد اقول لك والله بس في واحد بيمشي على الميه، لا والله العظيم لا، ده انا وريتك حد بيمشي على الميه. الست دي مشيت على الميه فعلا. فالمردود بقى بتاع القصه دي ان كل ما اروح حته، هو كل حد النهارده ابتدى عايز يعمل بيزنس. ايوه طبعا. او ابتدى يصدق في حاجه كانت نفسه يعملها من زمان، ابتدى يحس ان هو ممكن يعمل زيه زي بقيه كل الناس. ما هو كل الناس حتى المدارس، يعني بجد
انت مش متخيل الولاد في المدارس النهارده 13 و14 سنه ويمكن كمان 12 سنه بيتفرجوا على شارك تانك وابتدوا يكلموا مع بعض ازاي احنا النهارده نعمل حاجه تجيب لنا فلوس. اللي عايزه تعمل مش عارف كوكي بروجكت بتاع كوكيز يعني. انا عايز اقول لك بقى مفاجاه حاله حلوه يعني ان احنا دلوقتي داخلين لسه ما وصلناش لسنتين بس احنا قربنا على سنتين في البودكاست. تمام. وطبعا عندنا الانسايتس وبنذاكرها وبنعرف الاعمار والسنين والناس عايزه ايه ومش عايزه ايه وكده. واحنا لما ابتدينا سيلبرتيز، يلا هات لي مغني، يلا هات لي ممثل، مش عارف ايه وبتاع. على مدى الوقت اكتشفنا ان الجنزي او السن الصغير اللي هو الجيل الجديد مش عايزين ده، هم عايزين يتعلموا. فبقيت انا وكريم اللي هو ايه ده، احنا ما كناش يعني احنا ما كناش كده، احنا عايزين نضحك ونتفرج وسيلبرتي وبتاع. لا دول نحط لهم education، شويه تعليم على حته ترفيه بحيث برضه ان هم ما يزهقوش، يعني شويه ضحك في النص وكده. كله الحلقات دي بتجيب اكتر بكتير من لما بنجيب ممثل. والحاجه التانية برضو اللي بتجيب الناس اللي بيعجبني عندكم في البرنامج ان انت قاعد على الناس مش حاسه ان المعلومه معموله او الموضوع احنا قاعدين بنتكلم فعلا يعني. احنا اصحاب وقاعدين بنتكلم وبنصور، فالحاجه بتطلع فيرست هاند. الناس برضو الحاجات الفورماتد قوي، ما هو الحاجات واحنا دايما ببقى عايز ارد على الناس بما انها فرصه بقى، بما انك فتحت الموضوع. دايما في ناس كتير قوي بتقعد تقول لنا انتوا مش محضرين مش محضرين. يا جماعه احنا بنبقى احنا محضرين الفكره نفسها، اللي هو احنا استاذ ايمن عباس جاي بنتكلم عن شارك تانك مش عارف ايه كذا كذا، وبنسيب الموضوع ارتجالي لسبب واحد بس، ان انت وانت قاعد في كنبه بيتكم لما بتتفرج بيجي سؤال في دماغك، هو ده اللي انا بقوله لان هو بيجي في دماغي زي ما صح. بيجي في دماغك. لكن لو كاتبه في ورقه وقلم بره هبقى مستني ايمن يخلص سؤاله عشان اخش على اللي بعده اجابته، فما ما بنسترسلش من اجابتك. صح، فاهم قصدي؟ صح. والحاجه الحلوه برضو ان انت بتبقى سايب القعده بروحها يعني. اي حاجه بتقيد الواحد، يلا وقت اعلانات، يلا وقت بتبوظ الحاجه. اي حاجه هتحط لها فريم بتضعفها. ف يعني هابي انيفرساري للسنتين بتوعنا ومكسرين الدنيا يعني. انا هنستنى الهديه بتاعتنا 15 6 يعني ناقص افتح الدش على ايدي عايزين نعمل انترفيو مع الراجل اللي عمل الدش اللي اخترع نرجع بقى لشارك تانك. ولك شخصية منفردة ومميزة والناس على فكرة معلش عشان الدش ده فكرتني. هو النهاردة هو في واحد على الفيسبوك منتحل شخصيتي وعنده بجد حوالي 200,000 فولور. اوف. وبينزل صوري وبينزل كل حاجة وهو متابع ماشي معايا خطوه بخطوه يعني امبارح مثلا لا يكون هنا طيب يمكن الراجل اللي بيصورنا من بره ده امبارح في سحور مثلا خدوا الصور نزلها وبيشكر الراجل صاحب السحور. فالراجل صاحب السحور مكلمني بيقول لي ميرسي على البوست اللي انت نزلته يعني. فقلت له بوست ايه؟ فقال لي على السحور وكده. فكسفت طبعا. فالمشكله ان هو بقى ابتدى بيتكلم يعني في بيكلم ناس يعني في ناس في نقاش بيحصل في نقاش وانا مش عارف طبعا ده خطر الناحيه الثانيه في ايه. بس الدش بقى فكرني في ايه عشان هو النهارده حاطط دش على من وانا بعمل ببص قبل ما نسجل فببص كده على الصفحه بتاعته بالصدفه كنت بحاول اعمل ريبورت فلقيته حاطط دش كده بيفتح فيقول يعني الناس بتفكر ازاي في الدش ده بيشتغل ازاي بجد. يعني انا اصلا الراجل ده على فكره فانا حابب لا يكون انت ايوه اصل انت لسه قايل دش وبنزل من الدش يكون عندك فيه انفصام في الشخصيه مثلا عندك عارف انت عندك اكونتين. خلي بالك الاكاونت ده AB واحده. انا هو كان على الانستجرام كان عنده 200,000 برضو. تحب نحط لك البتاع وكل الناس تخش تعمل ريبورت؟ ايه ده هو اللي في على الانستجرام اللي عنده 200,000 ده مش انت؟ لا انا عندي 400 دلوقتي. ماشي انا افتكرته ماشي. بس هو AB واحده انا ABB. بس هو كان هيمشي كان هيسبقني. هو فيري اكتف يعني هو بيكتب. طب عمر بس انا مش عارف
حط لنا بوكسين، واحد عليه صح خضراء وواحد عليه غلط حمراء، ونعرف ان ده الفيك وده بتاع. المشكله انا مش عارف هو بيرد على الناس يقول له طبعا لا دي مصيبه. يعني هو مثلا اخر حاجه قريب كان كاتب ان هو معلش مش قادر يرد على كم الرسائل فعشان الناس عشان الناس طب انت بترد على الرسائل او عندك تيم بيرد على الرسائل؟ انا برد انا يعني لو واحد ولد عايز يعمل بيزنس او موستلي I skim through them، وفي ناس كتير قوي قعدت معاها من الرسائل دي وبشوفها، يعني بعرف كده في حاجات انترستنج. طبعا مش كل حاجه هقدر ارد عليها، لا مفهوم، بس قصدي بس في حاجات طبعا بشوف ايه اكتر وسيله ممكن لو شاب عايز يوصل لك فكره او يوصل لك مشروع او حاجه يبعتها لك فين؟ يعني انا عايز اقول لك حاجه، انا غالبا نمرتي يعني بجد والله هي ما فيش حد ما عندوش قوليش كده عشان ما احطهاش على الشاشه. قول لي حاجه تانية. النمره بتاعتي هحطها على الشاشه والله. كده الواد هيبقى معاه الاكونتات والنمره. اسال كده وبعد كده هو لا خطير. يعني مش عايز اقول لك يعني القصه دي انا برضو مش فاهم هو بيمونتايز على الموضوع. انتوا يعني بتفهموا اكتر في الموضوع ده، ولا انا خايف يكون هيعمل حاجه يعني مش عارف، ولا عنده انفصام في الشخصيه يعني ايه لا بس ده حاجه بتحصل. ما هو ويلكم بقى تو ذا سيلبرتي لايف. يعني ده انا كنت بسالك ايه في اول حلقه ان انت دلوقتي بقيت من رجل اعمال بقيت نجم. انا بقى ما لسه جاهل بقى في ضرايب بقى. تمام. يعني انا لما كنت في اكس فاكتور كان في 12 اكونت باسمي. وفي بنات بتيجي تقول لي انت مش بعت لي، احنا كنا نازلين. اقسم بالله ما اعرفك ولا عمري شفتك كده. اكتشف ان في بقى عيال شغاله، فاهم؟ الله ينور. فالحاجات دي بتبقى خطر لحد ما عملوا الفيريفايد. هو المفروض يعني المفروض ما حدش بقى يصدق ان ده لو ما عليهوش العلامه الزرقاء او لو حتى علم الزمالك ومظبط مظبط كل حاجه يعني البرسونا ويغير الصوره وبتاع كل حاجه. فانستجرام ردا على اللي عايز يوصل لك يبعت لك دي ام على الانستجرام. اوكي حلو قوي. طيب نرجع بقى للشارك تانك ونقول ان انت دايما مميز بشخصيه منفرده ومتميزه، ودايما اللي داخلين يقدموا المشاريع بتوعهم بيبقوا نوعا ما خايفين وعايزين يرضوك في نفس الوقت، لان ما بتسيبش حد وبتخش في ديتيلز حتى بعد بس بيعملها بالشياكه. يقول لك انا اوت الله. طب بقالك 10 دقايق بتشرب. لا والله، بس اللي باخد بالي منه ان هو دايما بيعملها بالشياكه. يعني اللي هو هيقعد كل شويه يقول له تاني نفس النصيحه، يحطها له في شكل نصيحه، تلاقي التاني برضه معصلك معاه، يقوم قايلها له تاني بشكل نصيحه. انا بقول لك انت حر. ما دي مشكله، خلي بالك ان انا يعني، وده احلى حاجه في شارك تانك، ان مفيش فلتر زي القعده بتاعتنا كده. يعني هو مره واحده تراك تلاقي الانتربرنور قدامك، ومره واحده مطلوب منك ان انت تاخد قرار بسرعه جدا. وتقريبا الحلقه كلها دلوقتي بقت تتذاع، يعني مفيش اديت حتى، يعني من اول، ومفيش اي حاجه غير قالوا لنا هم قوانين البرنامج مره وخلاص، يعني اللي هو على الكاونتر اوفرز وكده. فانت what you get is what you see. فاحنا ساعات بتنسى ان الكاميرا شغاله، فبتخش بقى اكنك ايه اللي هو الشخص ده عندي، فانت عايز يعني ليه، يعني فاهم قصدي ايه؟ لو يا عم اسمع الناس تانية، ما تسمعش نفسك بس. اوكي. فساعات الموضوع بتلاقي راح حتة تانية عشان انت حاسس انت انت ما بتصورش. وده احلى حاجة في الموضوع. I think ده اكتر حاجة ان الناس حست بمصداقية الموضوع. هو فعلا what you see is there. وحتى العلاقة اللي ما بيننا في النص تقريبا كلها بتتصور، يعني ما فيش حاجة. هو بياخدونا وبيحطوا الكاميرا، وبعدين الكاميرا دي بتروح كده، يعني كل حاجة بتتصور. مفيش حاجة، مفيش ادت، مفيش عيد، مفيش مش عارف ايه. دي شخصياتكم حقيقية، مفيهاش تمثيل. دي شخصيات حقيقية. وعلى فكرة وده مخلي ان الموضوع بالنسبة لنا يبقى اسهل. لا انتوا ربنا يكون في عونكم برضو. انت لو جيت قعدت تقول لي لا قول بقى كذا، وقبل ما يخشوا كده هقعد اتلخبط. فالناس هي يعني كلها ناس بيزنس بيبل حقيقيين، عمرهم ما تعرضوا لحاجه زي كده. فميزه البرنامج ان هو سايب الناس على
طب بالنسبه للعلاقه ما بين الشاركس تقول لك بقيتوا اصحاب ولا ابتدى اصلا يبقى فيه شويه منافسه؟ لا احنا اصحاب من زمان جدا، يعني كلنا اصحاب، وهم كلهم ناس ناجحه جدا وناس لذيذه، وكل واحد عنده الكاركتر بتاعه. وانا صراحه يعني على طول وير كونكتنج على طول، يعني عشان يعني يمكن البرنامج بس خلينا اكتر نقعد مع بعض اكتر عشان وقت اكتر، فبقيت تحب الشخصيات اكتر، فابتدت تخلي علاقتنا يعني ممكن حد كان صاحبي جدا من زمان بس كنتش بكلمه on daily basis ولا on weekly basis، ابتدت يبقى الموضوع دوت. موضوع التنافس انا بشوفه انه ده حاجة من الحاجات الحلوة اللي في البرنامج، ان انت النهاردة فعلا ان يبتدي يبقى once ان في one of الانتربرينورز او البرودكتس او الشركات اللي داخله وابتدى بقى يبقى في تنافس، ده معناه ان احنا كده وصلنا لفعلا مرحله كويسه، ان الناس اللي قاعده دي ناس كلها عندها تجارب كتيره جدا وناس very capable وناس عارفه، فان هم يبتدوا يتنافسوا على حاجه يبقى الحاجه دي بقى ايه حقيقيه، فنبتدي بتبقى ظريفه، يعني حتى التخبيطات اللي احنا نقعد نخبط في بعض وكده بتبقى لطيفه. انا على طول عندي، وبالتالي ناس كتير هيبقى عندها السؤال ده، هي بتبقى احسن لما كذا شارك بيخش في نفس المشروع ولا شارك لوحده؟ بص يعني I believe ان في نوعين من المشاريع او اتجاهين. في اتجاه اللي هو تجاري بحت، اوكي، ده احسن يبقى شارك لوحده، وفي اتجاه تاني تنموي، اوكي، زي مثلا شغلني زي مثلا ذا ميكر، اوكي، ده بيبقى اتجاه تنموي، فكويس ان يبقى في ناس اكتر، تمام، اوكي، وكل واحد هيبقى اكتر ان انت مش انت هتعمل ايه في الشركة، لا، ولكن انت اكتر تدي width او تدي عرض، يعني قيمة في حتة مختلفة. كل واحد يقدر يدي، ما تقول مثلا انا دول الشير هولدرز بتوعي، ده البورد بتاعي، كل واحد عنده النتورك بتاعه بس يفتح لك الحتة دي، فدي حاجة ودي حاجة، اوكي. فساعات كده وساعات كده، بس احنا ابتدت الفترة الاخرانية ابتدى يبقى اكتر ان الناس بقت بتتخانق على ان كل واحد يبقى بس ليه بقى النهارده ان انت كل واحد عنده حياته وكل واحد عنده شغله وكل واحد، عشان نتجمع مع بعض احنا كلنا عشان نقعد نعمل زي قرار او نعمل بتبقى صعبة قوي طبعا، اوكي، وخصوصا لو انت عندك كذا شريك وكلهم قد بعض، في الاخر برضو هيبقى دايما انت عامل اعتبار، لا طب انا ده رأيي، ده رأيي كذا، ده في المرحلة اللي هي لسه البيزنس بيشتغل وكوميرشال وكده، بيبقى اخف واسهل ان هو يبقى مع شارك واحد عشان يبقى يحصل تركيز معاه، مش مشكلة مين، بس لازم يحصل نوع من التركيز، يعني خصوصا الوقت اليومين دول بقى وقت صعب اصلا يعني. طب يا جماعة بعد كده، عشان انا في ناس كتير جدا بتروح وتبقى دايما داخلة باسلوب اللي هو احنا عايزين الشاركين 3، طب ما تخشوا مع بعض، خشوا معايا لو موضوع تجاري. طب بص، انا عندي سؤال مناقض جدا لكل اللي انت قلته، لانه انا اخدت اجابته منك دلوقتي، بس عايز اساله برضه. يلا. في الاتحاد قوة، وانا باخد بالي ان انتوا كلكم داخلين في حتة مصر، ومصر جامدة والشباب المصريين جامدين ومصر ليها مستقبل، بس عايزين نركز، عايزين نشتغل، عايزين نعمل وكده. كلكم بتقولوا نفس الحتة وعايزين تساعدوا وهكذا. ليه بما انكم انتوا 6 مثلا ولا 7، انتوا اساسا يعني تمتلكوا قيمتكم عالية جدا، ليه ما يبقاش في مشروع يغير مصر؟ وحتى لو انتوا مش تتقابلوا، مش عارفين تتقابلوا الكلام اللي حضرتك قلته، بس يبقى موظفين له ناس تمانج المشروع، يحط مصر على الخريطة بطريقة او باخرى وبدماغاتكم كلكم. يعني انت بتتكلم على خارج البرنامج اصلا؟ لا مش بتكلم على شارك تانك، بتكلم على ان انتوا دلوقتي بقيتوا متشافين اصلا في فريم واحد، في صورة واحدة. بص يعني
اول حاجه هو عدد الديلز اللي اتقفلت هي كتيره جدا، ان كل واحد اضطر يعمل تيم كامل عشان يقدر يتابع العدد ده من الشركات on daily basis يعني. اوكي، ويقدر يعمل the proper communication مع الشارك نفسه ويبقى يعني ان النهارده هي القصه عباره عن وده اللي انت بتقول لي هي ليه ردا على السؤال بتاعه الاول، هو ليه احسن، هي زي جوازه. اوكي، فالنهارده ما ينفعش ان انا النهارده او عندي مثلا بلاش جوازه، عندي طفل عنده شهر وعندي طفل تاني عنده 18 سنه. اوكي، اني اهم من مين؟ الشهر يعني الشهر محتاج تركيز اكتر بالظبط يعني فالنهارده مش معنى ان البيزنس بتاع الشخص ده صغير بس دي حياته، فالنهارده هو محتاج منك 100%. اوكي، فالناس بتفتكر لا ده صغير وكذا. الموضوع التاني اللي هو اللي انت بتتكلم فيه يعني I believe ان اول حاجة المسج دي هي مش جاية ان احنا بنقول كده، هي جاية ان كل الناس اللي اجتمعت دي في الوقت دوت هي ده احساسها الطبيعي. يعني كل الناس حاسة بتعبروا عن مشاعركم، حاسة ان مصر إن فعلا مصر فيها فرص بالهبل. احنا بس الاجان ممكن نبقى شايفين الحته الغامقه، اوكي، بس الحته الفاتحه احلى بكتير. يعني بمعنى ان النهارده كل الغرب نسب النمو بتاعته مفيش. يعني انت النهارده تخيل انت عايز تبتدي بيزنس في امريكا او عايز تبتدي بيزنس في اوروبا، طيب انت مش بتقولي ده بقى خلاص هناك في ثانيه واحده مش عارف ايه والحساب البنك مش عارف نعمل ايه والبتاع وكذا والمنافسه وكذا. طب روح بقى وريني هتعمل ايه هناك. اوكي، ليه؟ كومبيتيشن عالي جدا. فموضوع الرؤيه بتاعتنا عن مصر هي رؤيه حقيقيه، وزي ما كنا بنقول ان الفرص في الدول في الدول الناميه ضعيفه جدا جدا، عشان اصلا ما فيش نمو بسيط جدا. وفي نفس الوقت كل حاجة، كل ركنة من أركان السيكتورز كلها مليانة بكل النيشز بتاعتها، يعني من فوق لتحت. يعني السبيشالايزد موجودة والسادة موجودة واللي في النص موجودة. كل حاجة حصلت. اوكي، هنا انت عندك فرصة في كل ركن. اوكي، ده الاحساس الحقيقي بتاع الشاركس. اوكي، وده اللي مخلي ان احنا في فترات زي السنتين اللي فاتوا احنا بنستثمر مش بس في شارك تانك، بنستثمر في شارك تانك وخارج شارك تانك في مصر. طب طب ما احنا ليه بنعمل كده؟ ممكن تستثمروا بقى. عندك كل الحريه ان انت تستثمر في اي حته. اوكي، بس ما فيش حد بيعمل حاجه من غير ما يعني تبقى مدروسه. هي ليه؟ عشان هنا فعلا الفرصه في مصر دايما بتبقى كويسه. يعني انا شايف مصر حتى كويسه يعني جدا. ابتدت مثلا دلوقتي كمان يجي مثلا حاجات زي مؤسسات حكوميه وكده ويساندوكوا ان احنا يعملوا حاجات مشاريع اكتر للشباب وكده. يعني بص، يمكن الحاجه الوحيده اللي في حد كلمنا او كلمني انا شخصيا ان هو من دوله يعني في ذا ميكر اللي هو أوكي. بتاع لعيبه الكوره وكده والرياضيين عامه. ففي ابتدى ردا على سؤالك بتاع طب ليه ما نعملش حاجه مع بعض. I believe ليه الشاركس كلها ما يعملوش مشروع كبير يحط مصر على الخريطه نوعا ما؟ يعني I believe ان مصر موجوده على الخريطه. اوكي، وهي موجوده وهدف للشركات كتيرة جدا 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 في العالم ان هي تيجي هنا، بس هي قاعدة مستنية ظروف معينة.
وانا شايف ان الفتره اللي فاتت دي ان الظروف ابتدت تتغير، ان تدي للمستثمر الاجنبي او الفورين دايركت انفستمنت شويه طمانينه على الاستثمار بتاعه. اوكي، فمصر هي يعني راح حته كويس. احنا بقى نعمل حاجه مع بعض ماجنتيود بتاعها يبقى اكبر شويه. اي بليف لو الفرصه جت طبعا هتبقى حاجه كويسه يعني. بس احنا ما يعني ما فيش حاجه في الفتره اللي فاتت كانت الدنيا زحمه جدا جدا جدا، فما جاش وقت حتى ان احنا نقعد كده مع بعض برواقه نقول طب نقدر نعمل ايه اكتر مع بعض. انا بسمع كتير ان مصر اكتر حاجه زي موارد فيها الطاقه البشريه اللي فيها. طبعا. هل ده حقيقي فعلا؟ ده حقيقي قوي، حقيقي قوي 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 قوي. يعني عايز اقول لك في حاجات انت ما تعرفش ان هي باي ايجيبشنز، وهي يعني مثلا انا عندي في one of the companies in the group بتشتغل في التكنولوجيا. الجروب بتاعك يا باشا انترو اللي هو انترو جروب. انترو جروب دي مثلا عامله لو يمكن مش اقل من 60% من الاوتوميشن بتاع الوير هاوس بتاع امازون في امريكا. نعم. والمهندسين دول قاعدين في مدينه نصر جنبكم يعني على بعد ما يعني 60% من وير هاوس امازون. الاوتوميشن اصل ده موضوع امازون ده اعلى حاجه في الاوتوميشن في العالم بالظبط. يعني الروبوتس اللي انت بتشوفها بتجري دي والكونفير بيلتس انا شفت روبوت مره بيجري في عباس العقاد في مدينه نصر، قعدت اقول جاي منين، كانوا بيجربوه على السكه. فالجامعات في مصر لسه بتطلع منتج كويس جدا يعني، خصوصا الهندسه والطب بيطلعوا حاجات يعني ايزلي في اي حته في العالم. المصريين عامه 7000 سنه يعني. بص انا دايما بقول ايه بجد، احنا بنقعد نتريق او بناخد الموضوع كده كتير عشان ساعات بنضحك على نفسنا يعني، او يعني نوع من الكوميديا يعني. يقول لك 7000 سنه انت فعلا فيك 7000 سنه يعني، فعلا في الناس نباهه غير طبيعيه يعني. البرنامج كمان عرفني اكتر بالقصه دي ان انا النهارده الحاجه اللي بتبقى بتمشي في دماغي قبل ما اتكلم بروح في الشارع والاقي راجل لقطها. اوكي، من بقى ثرو ان هو اتسجلت في كاميرا وبعدين اتذاعت وبعدين وهو شاف اللي في دماغك. اوكي، فالناس نباهه غير طبيعيه. فالقوه البشريه يعني انا اشتغلت مع ناس كتير جدا من جنسيات كتير جدا. اوكي، وكان عندي برضو بارتنرشيبس مع جنسيات كتير جدا يعني جوينت فينتشرز. وهقول لك يعني الشخصيه المصريه والشخصيه العربيه دايما انا هختارها عن اي حد تاني لو حطيته على التراك او الكالتشر المظبوط. احنا المشكله عندنا ان احنا ما بنعملش الكالتشر المظبوط اللي الناس دي بتبقى كويسه بتكسل فيه او بتشتغل كويس فيه. انما ليه؟ اول حاجه انت عندك جدود كل شوف بقى كام جد، كل ده في مدد ما اتقطعش يعني. مثلا في امريكا مثلا انت بتتكلم ماكسيمم 3 جنريشنز 2 جنريشنز 3 جنريشنز ماكسيمم جيلين 3. والناس دي مقطوعه من يعني ما راحوا هجروا راحوا هناك خلاص اتقطع الكالتشر بتاعه اتقطع. مفيش حد اداله المد بتاعه. اوكي، انما انت هنا عندك الدنيا مكمله في كل بص بقى يعني كل حاجه بقى يعني من ازل الازلين من ازل الازلين وكل ال يعني الحضارات اللي موجوده كانت في المنطقه الخطيره اللي هي عملت تقريبا
كل العلم اللي احنا بنتكلم فيه دوت، وبدايه كل حتى البوليتيكال قوانين يعني المنطقه بتاعتنا دي طلعت كل حاجه يعني. انا باخد بالي كمان حتى انتوا في البرنامج دايما بتتكلموا على تصدير المواهب وتصدير الافكار، يعني دايما بسمعها كتير العماله فحسست ان لا واضح ان في حاجه. يعني انت احنا بجد عندك فرصه بس في الحته دي. انت اكتر دوله يمكن السن فيها صغير، يعني مثلا دي حقيقه. في عندك دول تانية دلوقتي عندهم مشكله كبيره ان كلهم فوق سن 60 و50 اليابان فمش عارفين يعملوا ايه، مش عارفين مين اللي هيشتغل. انت بقى عندك لا مصر ولاد بسم الله ما شاء الله. يعني واحنا بنتكلم كده في مثلا بتاع مثلا 100,000 مثلا هنا اتولد شبرا لوحدها اصلا في بتاع 50,000. فاحنا بناخد الموضوع ده ممكن زي ما احنا كنا بنتكلم في اول الحلقه ان هو ممكن تاخده الناحيه دي والناحيه دي. انت بتاخد الموضوع ده على انهي جانب؟ انت شايفه فرصه ولا شايفه ده ناس كتير ومش عارف ايه ايجابي ولا سلبي؟ لا هو فرصه رهيبه. الهند بالظبط، الهند قدرت تدخل بس من صناعه التكنولوجيا، تصدير صناعه التكنولوجيا اللي هو ايه، اللي هو واحد بيعمل ساعه هندسيه او ساعه بتاع سوفت وير ويبيعها بره، اوكي، يبيعها زي ما هي كده وهو قاعد في الهند، او كل كنت بشتغل معاهم طول النهار بالظبط كده. بيعملوا ممكن يكون النهارده مش اقل من 100 مليار دولار. يعني مثلا بكلمك على مثلا 5 اضعاف السياحه عندنا. طب هل في صناعه معينه مصر كتصدير هي بالنسبه لها تبقى زي ما الهند قالت مثلا السوفت وير؟ طبعا صناعه التكنولوجيا عامه انت النهارده جست كده يعني بمنتهى السهوله. الساعه بره من اول $50 ل $100. الساعه هنا في مصر تكلفتها من 18 ل $25. فانت بتتكلم يعني بتتكلم في فرق جامد جدا في الربع. في الربع. اوكي، فكل ده دي فرصه. كل ده فرصه. الجديد بقى ان العالم النهارده زي ما كان حصل في الثوره اللي فاتت اللي هي بتاعه الانترنت او الكونكتيفيتي، النهارده جاي بيحصل فيه ثوره جديده بتاعه الاي اي. هتغيره تاني طبعا. هتخلي الموضوع مختلف، وهتخلي برضو هتعمل disruption بقى بالعربي صعبة شوية، بس هتعمل ايوه هزة دي اسمها ايه بقى؟ في كل الاندستريز زي ما احنا نعرفها النهارده. يعني كل في شغلانات هتروح خالص وشغلانات جديدة هتيجي. فالنهارده ده بيفتح فرصة لإيه؟ لأن الواحد يبقى قاعد ما عندوش مش لازم يبقى قاعد في نفس الدولة، يبقى قاعد ورا الكمبيوتر بتاعه في أي حتة، وكمان يبقى عنده سي كبير قوي في اللي بيحصل في الاندستري أو في السكتور. طبعا الاي اي السنة اللي فاتت I believe ان هو كان لو اذكى واحد IQ نزل على الارض اتقاس يعني كان 140، اينشتاين 120. اوكي، الاي كيو بتاع الشخص الطبيعي 60-70. اوكي، فكان هو حوالي 20-25 الاي كيو بتاعه بتاع الاي اي. السنه دي هم متوقعين ان هو يقفل السنه بحوالي 120. اوكي، ده بيعمل ايه؟ ده بيخلي ان تخيل انت النهارده قاعد مع اينشتاين وهو بيشرح لك النظريه بتاعته اللي هي بتاعت relativity exactly، وانت شخص طبيعي اياميها هو قاعد بيشرح، انت تقول ده يعني لا مجنون. فهو ده القصه، ان هو الاي اي هيبتدي يشوف الحاجه
بشكل مختلف، وعشان كده هم خايفين بره يعني طبعا. يعني خايفين. الراجل اللي استقال ده من جوجل اللي كان هيد اوف اي اي دوت استقال عشان شاف ان بالظبط هو استقال عشان شاف ان الاي اي مش بس انتليجنس، لا ده ايموشنال انتليجنس، يعني الذكاء العاطفي. وده بقى اللي خوفه جدا. طبعا. يعني كان عامل ده المرعب في الموضوع كان عامل أصلاً. تجربه وهي التجربه دي خلته يستقيل. يعني هو التيم بتاعه كان عاملين تجربه جايبين على روبوتك ارمز كده وحاطين لهم زي كور على الارض كتير. والقصه كان عايزين يعني قالوا كده ان انت you pick up a ball from، يعني هو ده الهدف. فبيقول لك قعدوا يضحكوا عليهم بتاع 4-5 اسابيع قاعدين بيهرتلوا الايدين عماله كتك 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 كتك، ما فيش اي حاجه. رايح يوم المكتب بتاعه كان يوم حد راح يعمل حاجه، فلقى واحده من الروبوتك ارمز ماسكه كوره ورفعها. اوكي، فقال دي زي نسبة 1 في مش عارف كام، فحصلت. طالما حاجة فيها نسبة حصلت. بعد الويك اند راح لقى كل الروبوتس ماسكين كور مقلدين وبيرموها عليه يعني هو ده بقى الايموشن هو الايموشن اللي هو ايه، ان انت النهارده احنا بنتعلم بالايموشن انتليجنس، اللي هو انت بتيجي اي بيهيفير عايز تشجعها بتقول برافو مش عارف ايه كذا. فهم عملوا كده مع بعض، يعني هم عرفوا ان ده حل المسألة وابتدى ان هم they praise him فابتدوا يقلدوه. يعني ودي في حد ذاتها مصيبة سوداء، لان ممكن بالزبط. يشوفوا حاجة غلط يجوا يعملوا الدنيا بالظبط كده. ولكن ما نيجي نتكلم في الشغلانات نفسها، يعني النهارده مثلا الطب مثلا، اوكي، انت النهارده لما بتروح لدكتور، اوكي، والدكتور ده بيبقى عنده خبرة طويلة وخبرة تانية منقوله له من ناس كتيرة من الشبكة بتاعته، اوكي، فهو بيديك الرأي بتاعه من المعلومات اللي جوه دماغه، اوكي، يعني بيديلك رأيه اخر ما هو توصل ليه واخر ما النتورك بتاعه. طب تخيل انت بقى عندك انجن او برين ذكي جدا جدا وعنده الاكسس بتاع المعلومات بتاعت الطب بتاعت العالم كله، بيقدر يعمل لها في ثانية واحدة، يقدر يعمل لها بروسس ويفكر بالذكاء اللي هو بتاع اينشتاين. انت فاهم الموضوع عامل ازاي؟ احنا كده خوفنا الناس على فكرة، ما اديناهمش الاوبشن. فبيسكلي يعني هو عشان كده دلوقتي ابتدوا يعملوا بيحاولوا يعملوا زي لجان كتيره وبيعملوا زي موفمنت عشان يحدوا. هو حاجه كويسه يعني زي ما كنترول يعني برضو اللي هو بقى الثيم بتاع الحلقه بتاعتنا ان انت شايفها ازاي. اوكي، فاللي جابنا هنا ان انا شايفها بقى ان النهارده دي حاجه جديده على العالم كله، فانت خش فيها من الاول بقى، يعني خش زيك زي غيرك. والنهارده ما بقاش عندك مشكله بتاعه اتعلم ازاي. يعني احنا زمان عشان تتعلم حاجة كنت بتشوف واحد صاحبك مثلا مسافر بره، طب هات لي كتاب على الشطرنج، فمثلا يعني اللي هو ايه، ويقعد مثلا ايه، طب انا مسافر في اغسطس، فتقعد قاعد مستني ويرجع لك كتاب غلط في الاخر وهكذا. فاهم قصدي ايه؟ يعني في حاجات انا بضحك عليها دلوقتي. يعني زمان اللي كان يجيب كتالوج شركة ده كان كنز. كتالوج ليه؟ في منتج وفي نمرة التليفون. طب يا عم انت النهاردة في ثانية واحدة بتجيب اي حاجة انت عايزها وتقول لي انا ما عنديش فرصة. فاهم قصدي ايه؟ زمان كان ال 140 دليل لما تكلموا بالتليفون ده كان اختراع يعني. وبعدين بجد الناس كانت تسافر رحلة مثلا 20 يوم عشان يروح معرض عشان يجيب كتالوجين عشان يرجع بعد كده يخاطب الشركة، وعملوا شركات من الموضوع دوت يعني فالنهاردة بنتكلم بقى ان انت دلوقتي في بداية الطفرة دي، وعندك كل الانفورميشن والنوليدج وكل حاجة تخليك تبقى على نفس المستوى بتاع كل الناس اللي اركب بقى اركب وارخص يعني، وكمان ارخص
طب وهل ايمن عباس هيعمل مشروع ان هو يعلم الناس ويبتدي انه يعمل حاجات AI او ذكاء اصطناعي ويبتدي يصدره؟ لا اسمها هل ايمن عباس هيبقى السواق بتاع الباص اللي هيركب فيه العيال رايحين يعملوا AI؟ والله بص، هو محدش لسه قادر يشوف الامباكت بتاعه قد ايه، وزي بدايه الانترنت. بس هو مسيطر عليا ان انت النهارده لازم الاجيليتي اللي احنا كنا بنتكلم عليها او المرونه لازم تبقى عارف هي ايه اللي ممكن يحصل يعني عشان تقدر سريعا ما تجيش زي ديناصورات لا ولو استنيت تشوف تأثيره ممكن الأتوبيس يعدي عليك. بالظبط كده استنيت يعني. فانت لازم النهارده تبقى مراقب وتبقى بتحط خطوات في الموضوع بدري. ف احنا عندنا الشركه اللي انا بقول لك عليها بتاعت التكنولوجي دي، احنا يعني هي مجموعه شركات في التكنولوجي. فهم اوريدي عندهم كانوا بيشتغلوا في حاجه اسمها روبوتك بروسيس اوتوميشن. اوكي، ده ايه ده بقى؟ ده روبوت كده، سوفت وير روبوت، مش روبوت، مش دراع بس بتحط على الكمبيوتر ويخلي الكمبيوتر اكن واحد قاعد بيكتب عليه. يعني انت تبقى شايفه كده، شايف الكمبيوتر قدامك مفتوح وكذا. بيعمل ايه؟ بيفل البيانو بالظبط كده، زي البيانو اللي هو بالظبط كده بيفلن. النهارده مثلا انت عشان تفتح خط مثلا جديد بتاع اي سيم كارد، يعني تعمل له اكتيفيشن، ده كان في مباني مليانه باشخاص بتعمل بس الفانكشن دي. اللي هو بيعمل ايه؟ بيخش على الاي ار بي اللي هو عشان يفتح لك حساب، بعدين بيخش على الاي سكور عشان يعرف الكريدت ريتنج بتاعك عامل ازاي، وبعدين بيخش على النتورك نفسه اللي هو الابراج وكده على سوفت وير ثالث عشان يقول له ده مسموح له بكذا دقيقه وده يتكلم كذا يعني اوكي. فبيعمل حاجه كانت بتاخد زمان، كان يقول لك ايه، خد السيم كارد قبل ما كان بيعملوه بري اكتيفيشن، يقول لك خده وكمان 4 ساعات هيشتغل، صح؟ هم دول ال4 ساعات. ال4 ساعات دول اصبحوا بالار بي اي ده حوالي مثلا 11 ثانيه، ان هو الروبوت بيخش على كل السوفت وير ده. فهو بيعمل كده بيبقى عنده انفورميشن كتيره بتخش له في دماغه. فاللي احنا ابتدينا نعمله دلوقتي ان احنا ابتدينا نعمل نحط بقى على الروبوت دي الاي اي، ان هو يبقى مش بس بيدخل، بس بيفكر في الحاجات اللي دخلها. يعني مثلا انت لو منتج مثلا، لو حتى في مثال التليكوم، تيجي بعد كده مثلا تقول له طب هو الشهر اللي فات كان ايه البروفايل اكتر، او اعمل ايه عشان اعمل جروث في المبيعات بتاعتي. فهو في ثانيه واحده كل اللي هو دخله هيطلع لك بروفايل، يقول لك مثلا ركز شويه على الفيمينين. لا انا دول اكتر ناس عندهم ربحيه اخش دلوقتي، اكتر ناس بتتكلم في التليفون وفي السن ده وخلي بالك الراجل التاني ده ممكن يكون ما بتكسبش منه. اوكي، فبيسكلي عن طريق الشركه دي احنا يعني بنعمل a lot of خصوصا للستودنتس. يعني بنعمل زي في الصيف دايما بنبقى عندنا بروجرامز بتاعه تعليميه وتدريب تريننج وكده. فان شاء الله يعني هي دي اللي هتبقى السنه دي، هيبقى سبجكت من السبجكتس هو الاي اي، وممكن نبقى عندنا حاجه الناس ممكن تقدم عليها ازاي. اللي عايز يقدم ازاي. شركه اسمها ادفانسز. اوكي، ادفانسز هتلاقي الويب سايت بتاعها. طب تدينا الويب سايت بتاعها نحطه، اديها لكم وتحطوا. طيب وبما اننا في هذا الموضوع، لو واحد عايز يشتغل معاك في احدى من شركاتك، عنده فكره، عنده مشروع، يقدر غير بقى الانستجرام وكده وانا بيزنس يعني. ما هو والله هو انستجرام برضه والله بجد والله انت لو اقول لك ان مثلا بجد يوم او يومين في الاسبوع يعني يبعت لك السي في بتاعه على انستجرام. لا ما هو بقى اول ما بيحصل كوميونيكيشن ببعت له نمره التليفون على طول. بس يعني بيبقى زي فلتريشن. خلي بالك انا بعمل الكلام ده بنفسي عشان انا بقول
دايما ان دي حاجه is very personal، فلغايه دلوقتي قادر اعملها بنفسي، فبتكس تاخد وقت كتير جدا. ليه؟ انت ممكن تبعت لي ارقامك، ممكن تبعت لي فكره، ممكن تبعت لي حاجه شخصيه اوكي في البيزنس بتاعك، وده بيحصل كتير، ناس بتشير معايا الارقام بتاعتها وكده، فما ينفعش اخلي حد تاني من الامانه ان هو يفتحها. فانا لغايه النهارده باجي بالليل بقى قبل ما اطفي المكنه خالص او مفتح على قد ما اقدر اشوف، على قد ما اقدر، وبسرعه يعني ابتديت امرن نفسي كل شويه ان انا اعملها اسرع، فمن العنوان كده بسرعه اعرف احكم على الكونتنت. عمرك جالك حاجه كانت بجد غريبه اللي هو بجد قعدت تضحك اللي هو لا هو بيجي لي حاجات غريبه كتير. من انهي نوع؟ لا يعني في حاجات غريبه كتير يعني لا يعني من انواع كتير يعني في طبعا في بص الحلاوه بتاعت البروجرام بتاع شارك تانك ان الميجر يعني الناس المتلقيه الحقيقيين اللي في الحته الصح كتير، بس في السبيكترم بقى في الحتتين بقى حاجات بقى اللي هو ايه. مش حاسك يا ايمن هتفضل مبسوط بحوار الشغل ده؟ والله بص يعني اجان انا مش حاسس ان هيجي وقت كده هتبقى انت خلاص مش قادر. عندي حاجه اتعلمتها اوكي اللي هي بتريح قوي وممكن نتعلمها كلنا، بس هي محتاجه تدريب. حل مشكله النهارده وحل مشكله بكره، وده حتى في البيزنس بتاعك وفي حياتك. احنا دايما مركزين في مشكله بكره اوكي، فبتاخد وقت كتير قوي وبتشيل هم حاجه لسه ما حصلتش وهي ما حصلتش. انا مش عارف اصلا يعني ما يعني فاهم يعني هيحصل ايه. فانا بحاول على قد ما اقدر ما افكرش في حاجه لسه هتحصل. فلغايه النهارده انت تمام ولغايه النهارده المدام تمام الحمد لله. اهم حاجه المدام. هي المدام دي على فكره انا كنت قلقان منها. فهي المدام تمام يعني يعني كان عندي مثلا في حاجات بقى اللي انت بتاع مثلا عرض جواز مثلا اللي هو حاجات بقى كتير. والله مش انا حتى بصي حاجات اللي هو حاجات كتير من حاجات. عمرك كان حلمك وانت صغير انك تبقى ممثل او مغني او حد مشهور او كده؟ لا يا بص يعني انا عندي الحته بتاعت الفنيه دي موجوده فيا من وانا صغير. مزيكا يعني مزيكا يعني بلعب مزيكا طبعا يعني الحمد لله من الحاجات اللي هي بحس ان وخصوصا انا بلعب درامز فبروح ايه بقى او مطلع بقى مرزع يعني حتى بره دلوقتي يقول لك لو انت عندك ستريس اكتر حاجه بتطلعها الدرامز في عالم الموسيقى يعني. في عالم الموسيقى الدرامز او البوكس الكرة بتاعت البوكس هو ده فيقول لك او حتى ساعات يقول لك روح كسر حاجه. يعني في ناس ده في عاملين مشاريع دلوقتي بتخش بتكسر تلفزيونات وحاجات وبتاع جوه اوضه وبيلبسوك خوذه عشان تطلع كل اللي جواك ده بقى تدفع فلوس. فانا بقى بس بتدفع له فلوس. انا بقى هطلع بقى في الاسره بقى عشان درامز بقى ايه كله بيقفل ببانه عشان الدرامز برضو مشكلتها ان صوتها عالي. بس انا ما كان حلمك تبقى مشهور؟ بص يعني وانت صغير هقول لك ابقى جان كده. هقول لك مش يعني لا هو انا اتعرض عليا ايام الجامعه حاجات كتير جدا ليها دعوه بكده وكلها رفضتها الصراحه. يعني اتعرض عليا يعني بروجرامز واتعرض عليا حاجات كده. انا كنت في ماس كوميونيكيشن طيب فاعلام وماركتنج فالموضوع راح في الحته دي، ولكن ما كانش في بالي. وخصوصا ان انا وانا صغير كنت I think dyslexic. بس دايما الناس دي بتبقى كرييتيف جدا. ما هو عشان كده بقى لقيت نفسي هو ردا على السؤال بتاعك انا لقيت نفسي اكتر. يعني انا كنت في ايكونومكس قعدت سنه ايكونومكس ميجر ايكونومكس ونجحت يعني الحمد لله. انا ما سقطتش تقريبا ولا حاجه في حياتي بالمشكله اللي كانت عندي دي. ودي كانت حاجه بشكر عليه ربنا جدا. ان انا النهارده كنت فاكر ان انا زي غيري زي ايامنا انا بكلمها في السبعينات والثمانينات ما كانش لسه اكتشاف المرض ده ولا القصه دي ما كانتش موجوده. دلوقتي هي بيبقى ليها كلاسات لوحدها وليها بروجرامز لوحدها وليها حاجات زي كده. فانا كان الناس بتعاملني زي الطفل اللي جنبي
والاقي الطفل اللي جنبي يخش يخلص الدرس في ربع ساعه وانا لسه في اول صفحه ومش فاهمها وعماله تتشقلب وبتاع مني. وانا فاكر ان انا البطيء يعني فاهم قصدي. فدايما كنت بحط مجهود اكتر بكتير عشان اوصل لنتيجه اوحش بكتير. ولكن احلى حاجه ان انا يعني ربنا كرمني ان محدش قال لي انت مختلف الحمد لله يعني فاهم قصدي ايه يميها. فده خلاني دايما ان انا عندي القصه دي. فرجوعا يعني ما كانتش جزء كبير يعني من فكري. ولكن برضو at the same time انا بحب الناس جدا. يعني انا حياتي كلها الناس وكل الناس يعني عندي علاقات مع كل حد في حياتي اوكي يعني وعلاقات كلها زي بعض. يعني مثلا يعني مع الناس اللي بشوفها كل يوم مثلا بركب خيل برضو اوكي. فمثلا السايس بتاعي ده من او مجموعه تذكري يبقى ان تعزمني مره بعد اذنك. يلا انا رايح بعد الفطار النهارده تعالى. انا بركب بروفيشنال يعني بركب حتى كنت بخش في الدوري المصري لنط الحواجز لغايه السنه اللي فاتت نفس الحكايه. بس جيت هنا الزهراء برضو شويه. فاكيد عندنا هنلاقي كومن فريندز من الفتره اللي انت كنت فيها هنا. فبستمتع معاهم جدا. يعني كل حد انا بحب كوميونيكيت معاه بشكل معين. الحاجه التانية ما بكسفش اوكي. يعني دي حاجه حلوه جدا. دول الحاجتين اللي كانوا عندي. يعني انا زمان كنت عندي اسئله كتير جدا في دماغي بقعد اسال كتير جدا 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 جدا. فده خلاني ان انا ما يبقاش عندي الموضوع بتاع الكسوف ده. عشان ممكن اجي اشوفك بتعمل اي حاجه على البحر معاك جهاز اجي اقول لك لو هو انت بتعمل ايه. عارف انت الناس اللي هي حد كده دي حاجه صعبه جدا بالذات في المجتمعات بتاعتنا يعني. وممكن تتكسف كتير. يعني ناس كتير ما بتبقاش مرحبه بالموضوع يا عم زي ما يعني ممكن مثلا انا اعرفك ممكن مثلا كنت بتلعب حاجه على البحر اجي اقول لك ممكن العب يعني هكذا يعني بس عمري ما كنت يعني شايف ان انا هبقى في الحته دي قوي كده يعني. طب ودلوقتي لو جالك مثلا حد يقول لك في فيلم مش عارف ايه وفي بس مشهد واحد بيلعب درامز وبتاع تعالى اعمله يعني لا ما بص في الاخر ما هو يعني في حاجه لازم تريح نفسك. والناس كتير قوي لازم تريح نفسها. هو ربنا خلقني ليه؟ انا عندي ابن خالتي يعني شريك كده في مشوار حياتي. احنا زي شركاء ويعني كل اتعلمنا من بعض كتير. فدايما يقولك ايه اسهل حاجه اسال نفسك ربنا خلقك ليه اوكي. ايه الحاجه اللي انت مخلوق في وقت معين في ساعه معينه في ظروف معينه في عيله معينه في مكان معين عشان تعمل حاجه اوكي بسبيسيفيكيشنز معينه. انت خليك بقى في السويت سبوت دي. اعرف السؤال بتاعك اللي انت كنت اللي كان مكتوب لك وجاوب عليه اوكي. انت ربنا مديك حاجه مثلا في حته ان انت عندك تالنت بتاع ان انت بتمثل ودوت بيخلي الناس مثلا هابير او بتخلي الناس تقدر توصل حاله معينه او معلومه معينه او كده. اعمل كده اوكي. انت you're made for that. يعني انا متهيألي الحاجات اللي انتوا بتعملوها في العالم بتاعكم دي صعبه جدا. يعني مش اي حد يستحملها. ان انت النهارده تقعد عشان تعمل مشهد مثلا تقعد فيه ساعتين وده مشهد واحد من عمل ساعتين. يا ريت ساعتين يعني او 3 أو 4 وبعدين انت تبقى عارف ان انت لسه قدامك مثلا 30 حلقه. يعني ازاي يعني فاهم قصدي ايه. فمش اي حد عنده المثابره والصبر ان انت كل مره بقى مطلوب منك ان انت تطلع والايموشنز بتاعت الفرستريشن ان انت بقالك 4 ساعات والراجل عيد. لا
انت اما تيجي تظهر بحاجه تانية. فاي بليف ان هي شغلانه تانية خالص. بس انت دخلت في عالم الانتاج صح؟ انا دخلت في عالم الانتاج. يس انتجت افلام؟ لا انتجت مزيكا. يعني جت بالصدفه برضو ان اخويا كان عنده واحد صاحبه في انا عشان بحب المزيكا، وهو اخويا طلع بيحب المزيكا، واخويا اصغر مني ب10 سنين. فكان عنده واحد صاحبه في الجامعه بيجي يغني معاه وكده، وجي مره قال لي لازم تسمعه. رحت سمعته. اياميها كان عندي شركه بتشتغل في اللي هم IVR اللي هي زي النمر الرينج تونز، واللي تسمع المزيكا وقبل ما تنزل في فترة حمل الألفينات، حمل ومش حمل كده أول الألفينات. فأنا كنت أعرف كل شركات الإنتاج، فقلت له الله طب أنا هساعدك. خدته ورحت كل شركات الإنتاج، فكلهم ايه يا عم انت بتقول حاجه غريبه جدا، لا انت تروح تاخد دروس. انا شفت شفت في حاجه مختلفه. يعني هو اول حاجه مختلف وجريء وبيتكلم بطريقه او بيغني بطريقه مختلفه وكده وبتاع. فجيت في الاخر بعد ما انا كنت وعدته بقى، قلت له انا بقول لك ايه، انا هاخد انا سهله جدا بالنسبه لي. لقيت كل الناس بعتني يعني هم مش شايفين حاجه جديده، هي حاجه جديده. فقلت له بقول لك ايه، طيب انا بحب المزيكا، فانا هعمل لك بقى هعمل شركه وهتشتغل مع التالنس. وهو حبيبي يعني لغايه دلوقتي، هو محمود العسيلي. بجد؟ يس. ايه ده، ما كنتش عارف ان في الاخر دي. يس. ماشي. قصه يا ابني، قصه نجاح. وبعديها وهو فعلا كان مختلف جدا ساعتها، جدا يعني بصراحه. فكان بيقول الدنيا ما فطبعا كنت بروح بقى يعني حبيبي محسن جابر، ويعني اخويا لغايه دلوقتي، روح لروتانا، روح لكذا. فواحد يقول له ما جنونه بتاع، يا عم انت اشرب جاي تهزر ولا ايه؟ اشرب القهوه واطلع بره. بس هو اثبت ان هو اثبت طبعا، ده اثبت ونص. راجل مختلف يعني. زكي عسيلي، تحيه. فبرضه بسلم عليه ومبسوط جدا من النجاح بتاعه. وبعديها كان في بشرى، وكان في واحد اسمه شيف اسماعيل، وكان في فرقه اسمها رادار، كانوا لذاذ جدا جدا. سمعت عنهم بس وعملت لهم البوم ولسه ما نزلش لغايه دلوقتي. هو ده كان اخر بقى حاجه في المشوار. لقيت ان يعني هدخلك انا في انتاج الافلام ان شاء الله. فبس ده كان القصه. بس انا قريب من اي حاجه فيها لون، فيها كذا، تلاقيني على طول سماعه، مزيكا، يعني الحاجه حلو ده. ابيلز تو مي الفن والالوان والحياه. مع اني ما جيت اشتغلت في الاول، احنا ايامينا برضو ما كانش في عندك انت الحته بتاعت ايه، انت النهارده عندك يعني سبيكترم واسع جدا ان انت بعد الجامعه تقدر تعمل حاجات. طبعا ايامي انت لو انت كنت التوب مثلا 2-3%، عندك فرصه ان انت تشتغل في مالتي ناشونال. اوكي، اللي هم مثلا حاجه بتاع اللي هم زي FMCG او شركه بترول او بتاع شركات العالم، بياخدوا اللي هو خلاصه الخلاصه. اللي بعد كده بقى هو ما عندوش اصلا غير لو هو عنده حد فاميلي بيزنس ولا حاجه، يبقى اوكي اي حاجه غير كده ما انت بقى وشطارتك. يعني دلوقتي الدنيا اختلفت وبقى فيه تشويسز كتير. فانا بعد ما خلصت طبعا بالديسلكسي اللي عندي دي، نتائجي ما كانتش مبهره خالص يعني. فرحت اشتغلت مع الوالد، ربنا يديله الصحه. والوالد يعني هو كروي جدا وانسان جدا، وصراحه يعني خير يعني كل حاجه. يعني احنا دايما بنيجي نشوف نفسنا ان انت حقيقة الامر، انت انتاج ما بين والد ووالده
طبعا. فانت ما فيش حاجه تطلع بره المعادله دي. يس. يعني في اي حاجه اي حاجه لازم ترجع لهم. يعني انت حتى لو انت بتحب الفن او بتحب مش عارف ايه او تالنتد في القصه او متربي ان انت بتاخد بالك من كل ده، جاي من حاجه حقيقيه هم عملوها فهي اتنقلت لك بجد. انت بتاخدها تطور فيها وما سمعتهاش عشان الناس ما بتسمعش. انت وانت صغير ما بتسمعش، انت بتحس. يعني لو حد قال لك ايه مثلا، بقول لك ايه السجاير وحشه، تشربش السجاير، اوكي، وهو قاعد بيدخن، لا يمكن تصدقه طبعا. اوكي، فهي حقيقه الامر انت you learn by example. بالظبط كده. رجوعا تاني، فنطيت بقى رحت شغل الوالد وابتديت. كان الوالد برضو كان عنده الشجاعة الكافية من قبل كده ان هو كان في بداية الانفتاح اللي هو بتاع السادات بعد التأميم وكده. كان هو في الجيل اللي هو بقى كان بتاع عبد الناصر، كان في الجامعة، وكان الشغل اياميها بقى كمان ما كانش فيه ولا مالتي ناشونال ولا برايفت سيكتور، كان كله شركات حكومية. اوكي، وكان عبارة عن شركات استيراد وتصدير وشركات صناعية. فانت كنت بتقعد تستنى التنسيق بتاعك وبس. الشغلانة دي بتديك الكومفورت بقى ان انت تعيش وتبقى عندك عيلة وهكذا، وفي جارنتيز معينة كده كانت الامان، بس الامان اللي في الساقية المعين ده بالظبط كده، في الساقية كده. ولكن لو انت حتى بصيت على الافلام بتاعت زمان هتلاقي ان الناس كانت بتحب قوي الامان اللي في الساقية ده، اللي هو قاعد مستني الشغلانه بتاعت الحكومه طبعا. الحكومه كان بالنسبه لهم ده واو بالظبط يعني ده. وعلى فكره ولغايه قريب، يعني انا حضرت الفتره دي لغايه قريب. يعني لغايه قريب كان الناس ممكن تبقى عايزه تسيب شغل مثلا في برايفت سيكتور في بنك ولا بتاع عشان يروح والمعاشات عشان المعاشات والتامينات وكده. وبعدين جه السادات الله يرحمه. بحب السادات جدا الله يرحمه. قال انفتاح والناس اياميها برضو ما كانش فيه بقى ولا ايكو سيستم ولا بلاتفورم ولا اي حاجه ولا حتى جيل يعلم جيل. يعني جيل البرايفت سيكتور كان في مصر انتهى. اوكي، وقعدت جيلين كده وبعدين جاي بقى ايه انفتاح، يلا روح اعمل فالوالد كان من اول الناس اللي نطت من المركب. راح كان هو في شركه اسمها شركه النصر للاستيراد والتصدير. طبعا هي الشركة كانت أياميها هي كل الاستيراد والتصدير في مصر بيتم عليها، فكانت مدرسة. ولكن ما تروح بقى في البرايفت سيكتور لوحدك كده بقى بره البروتكشن بتاع المدرسة دي بتبقى صعبة. فهو نط وخد المخاطرة، وهو كان يعني كان عنده عيلة أياميها. يعني كنت اتولدت وكده وراح في طريق فعلا طريق صعب، يعني طريق مظلم اللي هو ايه. طب هنبتدي نعمل ايه دلوقتي تاني؟ وابتدى بقى هو لغايه ما ابتدى هو نقدر نقول ان هو ابتدى من الصفر. ابتدى من الصفر. اوكي، هو ابتدى من الصفر. هو اللي بدأ من الصفر وبعدين انتوا اخدتوا لا وبعدين بس يعني عشان برضو دي حاجه وبعدين انا ما انا دخلت. اوكي، كان هو عمل انجازات كبيره جدا. بس لما انا دخلت ما كنتش عارف، هو ما كانش بيقول لنا حاجه. بس انا سنه ما دخلت، انا اتخرجت 94 سنه ما دخلت ما كانش صفر بقى، كان تحت الصفر. اوكي، كان في تغييرات زي التغييرات اللي بتحصل الايام اللي احنا فيها دي في البيزنس وفي السوق وفي الاسواق والحاجات المختلفه وحاجات كده. وكان وعلى فكره واي سايكل من الناس بتبقى فاكره ان الراجل ده زي الراجل اللي بيشوفوه في التمثيليه اللي هو على طول الشاشه وراه والاسهم وحياته حلوه وعلى طول بيكسب وعلى طول بيعمل فلوس. حقيقه الامر مش كده. حقيقه الامر انت النهارده اي بزنس طول الوقت is very challenging. وفي فترات بتبقى اللي هم ال7 سنين اللي احنا بنتكلم عليهم دول بيبقوا فيهم مفترة يعني. فانا دخلت في 7 سنين في الوقت ودي ده. تاني حاجة بشكر عليها ربنا جدا ان هو برضو ان انا ما دخلت في الاول انا داخل بقى ايه ابتدي بقى يا ده ولا ده ولا بتاع ومش عارف ايه. اول ما ببص كده على الفاينانشال ستيتمنت يعني او بتاع بفهم الظروف، لقيت الموضوع ان انا دخلت شايل
حمل. وانا بقى من طبيعتي ان انا ما اعرفش ده بقى البرج ولا ايه، بس دايما لو في حاجه كده انا احب يعني لو في حاجه مضايقانا احنا الثلاثه انا احب اول واحد اتبرع ان انا احاول اشيلها يعني. لا وتشيلها. فبطبيعتي ان انا دخلت على a lot of pressure من الاول. يعني سبحان الله الفتره دي يعني فعلا كانت فتره مهمه جدا في تكويني، انما مفيش دلع بقى، مفيش احنا شمر ونخش اللي هو هطلع ازاي، ومفيش برضو اللي هو ايه طب انا ماليش دعوه. اوكي دي مش موجوده برضو، اللي هو انا خلاص انا جزء وهو الراجل عمل كل ده وبتاع ويعني. فابتديت في الحته دي والحمد لله ان عارف انت عشان تطلع حاجه مثلا حتى معدن قيم او مثلا حته مثلا المظه صغيره او بتاع، مش بقول ان انا المظه ولا معدن قيم، ولكن لا المظه يا باشا انت انت اللي المظه. فالقصه ان انت you have a process of تخبيط بقى في الحجره لغايه ما يلاقي البتاع الصغيره، بعد كده هيتنج بقى يحط في افران مش عارف درجه حراره عامله ازاي عشان تطلع الحاجه الفاليبل. فدي كانت مفرمه كده يعني في بدايه انا. وعلى فكره انا مش مطلوب مني ان انا اقول كده ولا بس انا ليه بقول كده؟ عشان الناس اللي هي دايما ايه تقول لا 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 انا عمري ما هوصل، انا عمري ما هبتدي، انا الموضوع بعيد، ده اصل دول ده بابا كذا ده هو دايما ده مولود في بقه معلقه ذهب، أيوة وده مولود من الصفر. ايوه في واحده ست كده طلعت عملت عليا اللي مولود في بقه معلقه ذهب على اليوتيوب برضه كده بالفويس اوفر اللي مولود في بقه معلقه ذهب. ايمن سيب المعلقه بقى يا اخي بقى. فبقول عشان الموضوع ده، عشان انت النهارده قانون الدنيا الحقيقي ان انت مش محتاج حاجه غير ارادتك عشان تكسر الدنيا. يعني هقول لكم حاجه يعني بتلخص الموضوع ده، بتجيبه من الاخر خالص. اوكي، من 20 سنه في واحد سافر من جنوب افريقيا وطلع عشان يهرب من الواقع دوت، راح على كندا استلف من امه $2000. اوكي، وهو من 18 سنه بالظبط مش من 20 كمان. وهو رايح اوكي كان ممكن يبقى حلمه زي حلم اي حد في الدنيا، يعني هو ده ماينس 2000، هو مستلف 2000 فهو لازم يرجعهم يعني، فهو ماينس 2000. حل ان هو مثلا يروح يكمل تعليم ويلاقي شغلانه ويعمل مثلا بيت لذيذ، وبعدين يبقى عنده عربيتين وعيله وكلب ويجيب امه بقى في الاخر يكرمها وكده. الحلم الجميل ما فيهوش حاجه خالص حلوه، ويصيف وكل الكلام دوت لا، هو حط عنوان تاني، قال لك انا هبقى اغنى واحد في العالم. انا عارف تتكلم على مين طبعا، فاهم قصدي ايه؟ من 18 سنه يعني مش بتكلم. طب هو عدى كام واحد عنده امكانيات؟ طب هو كان، انا بتكلم على ايلون ماسك. ايلون ماسك مثلا ايه اياميها كان بيل جيتس موجوده، ومايكروسوفت كانت موجوده، واي بي ام كانت موجوده، ومش عارف مين، ولادهم كانوا موجودين، وابن وارن بافيت وبنت وارن بافيت ومش عارف مين، وادي كل دول الدنيا عدتهم، وهو الراجل ابو ماينس $2000 ده بقى اغنى واحد في العالم. ليه؟ لا والفرق فده يقول لنا ايه؟ ان الموضوع ولا سحر ولا شعوذه ولا مفاجآت. انت النهارده الاراده بس. احنا بتحب قوي ايه؟ اصل فلان بابا وبنت خالته وكان سايب له حته ارض وكان سايب له عماره، ومش كل حاجه عشان ادي لنفسي الاكسكيوز ان انا افشل. فالكلام دوت اللي انا بقوله ده كلام مهم، يعني مهم جدا ان انا بفتحه النهارده عشان يعني ايه الحته دي. وشويه بشويه ابتدى الحلم بقى نفسه يكبر. يعني انا اما I joined الوالد كنا احنا بنتكلم على ان الشركه كانت فيها حوالي 22 او 23 شخص بكله، يعني بالاوفيس بويز بكل حاجه.
النهارده احنا بنتكلم، احنا قرب ال 28,000 شخص في حاجه بسيطه. في الجروب. ما شاء الله ما شاء الله. والقصه دي ابتدت بجد والله، يعني ابتدت من موقف كان يعني من صعب جدا. الوالد ربنا يديله الصحه لسه لغايه دلوقتي عنده نفس الحاجه اللي هو كان بيبتدي فيها من الاول، اللي هي الريبريزنتيشن اللي هو تمثيل الشركات الأجنبية اللي بتعمل منتجات معينة في صناعات معينة أو مشاريع معينة هنا في مصر، ومقاولات طبعا هو موجود على رئيس مجلس إدارة الجروب، ولكن الباقي كله ده كان حاجات كلها ابتدت من الصفر ومن تحت الصفر كمان. يعني التكنولوجي دي ابتدت من تحت الصفر، الدريلينج سيرفيسز ابتدت من تحت الصفر يعني الدريلينج سيرفيسز والخدمات البترولية يعني حتى ابتدت يعني ده بقى حاجة برضو يعني صعبة جدا. ليه؟ انا عشان ما كنتش اعرف قوي اياميها، فدخلت في مجال لا يمكن اي حد عاقل يخش فيه، اللي هو مجال حفر الابار. اوكي، ليه؟ عشان انا ما كنتش عارف ان في 5 شركات في العالم هم اللي مونوبولايزنج المجال ده كله في العالم، وهم مقسمين العالم زي التورته كده. وانا رحت داخل بامكانيات يعني محدوده جدا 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 جدا. اوكي، وعايز بقى اخش انافس. فيعني انت اكنك مثلا رحت مثلا داخلين بمدافع هم وانت داخل بشوكه. بالظبط كده يعني. او انت مثلا رحت مره واحده قلت ايه، قلت انا عايز العب بوكس، طب مين بيلعب بوكس؟ طب في تايسون، طب اخش العب مع تايسون يعني فاهم. وده اللي حصل يعني مورولس. بس يعني to cut a long story short، الحمد لله الشركه بتاعت الدريلينج كومباني دلوقتي هي يعني لو اكبر او من اكبر شركتين في العالم في الحفر يعني. اوكي، برضو شركه جايه من مصر، ما فيش اي امكانيه يعني، ما لهاش ما فيش اي حاجه في غير ان انت عايز. اوكي، والناس طبعا اللي معايا والبارتنرز والناس عايزه، يعني ناس مختلفه وناس عايزه. فهو بيقعد زي ما احنا بنقول حل مشكله النهارده، بس خلي الحلم بتاعك دايما كبير. انت الحلم مش هتدفع فيه حاجه، صح؟ طبعا الواحد ما بيحلم ما يحسبش. بس واحنا بنيجي نحلم، لا يا عم بقول لك ايه، انا بس كده يبقى حلو قوي، يبقى كده رضا. يا عم ليه؟ افتح حلمك، خلي يقول انا عايز اعمل، خلي شركه البودكاست بتاعتك دي او الديجيتال دي عايزها تبقى اكبر شركه في العالم، عايزها تبقى احلامنا هتبقى مصيبه. احنا اوريدي في دماغنا حاجات بالظبط كده يعني. فافتح حد هيحاسبك عليه؟ لا طبعا. بس خلاص احنا بقى بنخاف. وهي بدايه الموضوع ان انت تكتب المساله صح، يعني تكتب المساله اللي انت هتجاوب عليها صح. لو انت كتبت، بس احنا بنيجي وانت بتكتب ايدك بتترعش يعني، ابتداء من الانيوال بادجت بتاعك. انت لو جيت كده كتبت قلت انا السنه دي لازم، عشان انا شركه لسه ناشئه، لازم ابيع ضعفين او ضعف السنه اللي فاتت. اوكي، هتحل المشكله، هتوصل اخر السنه قريب من بس احنا بنخاف نكتب ده حتى. يعني ليه؟ عشان انا عارف ان انا لو كتبته هيبقى ايه، مسؤوليه عليا، وانا عندي السلطه عشان انا صاحب البيزنس ان انا ما اكتبش كده. فخلاص انا هعمل الحاجه اللي انا بحبها، ويا عم طالما ماشيه. اوكي، فدي مهم قوي ان انت النهارده بدايه تجسيم الحلم اللي في دماغك ان انت تكتبه عشان تشوفه او تحس بيه. وبعدين الدنيا هتبتدي انت بتشوفه وتركز فيه وتصدقه وتمشي بجسمك او تعمل حركة في الاتجاه بتاعه،
والدنيا بقى هي اللي هتسمعك. المانيفستيشن بالظبط كده. هتلاقي واحد مخبط عليك تاني يوم الصبح يقول لك بقول لك ايه، تعالوا لو سمحتوا ده في البلد الفلانيه عايزين يعملوا ديجيتال كومباني وعايزين يعملوا بودكاست يلا وعايزين بينا. يعملوا مش عارف ايه، هتلاقي كذا. انت اصلا بتبقى رايح هنا تلاقي الباب خبط لك من هنا، بس هو في نفس الاتجاه بتاع الجروث، صح. عشان انت ما خفتش. واحنا اتفقنا في اول الحلقه ان طريق النجاح واحد. بالظبط كده، طريق جه من النجاح هنا واحد. بقى، جه من هنا، هو واحد. وهنتفق على حاجه تانية وممكن ننهي بيها الحلقه. يلا بينا. اوكي. حد يعرف اي حاجه في الدنيا ما ابتدتش بخليه واحده؟ لا. كل حاجه في الدنيا ابتدت بخليه واحده. يعني يبقى ده معناه ايه؟ ان مفيش حد ابتدى كبير، مفيش حد ابتدى عملاق. كل اللي انتوا شايفينه النهارده ده احنا شايفينه بالمشقلب، شايفينه من ورا لقدام. فانت شايف مثلا شركه عملاقه كبيره بتاعت عربيات ولا بتاع فتبقى فاكر ان هم ابتدوا كده. هم ابتدوا ايه؟ ابتدوا بعربيه ابتدوا لا ابتدوا بخليه صغيره، بعربيه واحده او بتاع صح. بمنتج صغير او بفكره. صح. حتى تلاقي ربنا يقولك ايه في القرآن، يقولك ايه؟ مثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. طب قلت ليه كلمة؟ ما كلمة عشان هي الخلية بتاعت أي عمل. يعني الشركة هي عبارة عن مجموعة كلمات، البيت أو الجواز عبارة عن مجموعة كلمات، أو الدولة عبارة عن مجموعة كلمات. صح. فأقل حاجة بس بفاليوز كويسة وفي الاتجاه كويس حتى لو صغيرة كده بثوابها كبير جدا، وبرضه هتبقى شجرة كبيرة جدا. يعني النهارده يا جماعه انا خدت هقول لك كان في عارف اللي هي بتاعت الكلمة صدقة. كان مين بص لحد ما انت ما تمضي على دي، انا عارف ان انت مضيت قبل كده غالبا على يا التيشيرت. باشا وانت وضربته على التيشيرت. ما احنا هندور عليها بقى وهنكسب 2 المرة دي. وضربته على التيشيرت يعني. لا النهارده ده درس في المثابره. ثانية واحدة، هنحاول يا جماعة نلاقي لكم التيشيرت التانية ونبعت ال2 يكسبوا مش واحد فقط. اسمع بقى ايه عشان نقفل بيها الحلقة. علي شوية. يعني أتعرف ما معنى الكلمة؟ مفتاح الجنة في كلمة، دخول النار على كلمة، وقضاء الله هو كلمة. الكلمة لو تعرف حرمة زاد مسخور. الكلمة نور وبعض الكلمات قبور، وبعض الكلمات قلاع شامخة يعتصم بها النبل البشري. الكلمة فرقان بين نبي وبغي، وبالكلمة تنكشف الغمة. الكلمة نور ودليل تتبعه الأمة. عيسى ما كان سوى كلمة، أضاء الدنيا بالكلمات وعلمها للصيادين فصاروا يهدون العالم. الكلمة زلزلة الظالم، الكلمة حسن الحرية، إن الكلمة مسؤولية، إن الرجل هو كلمة، شرف الله هو الكلمة. الله بجد والله هايل، واحلى يعني فينالي لاحلى حلقه والله العظيم. يعني بجد يعني لو الناس خلي بالك الناس اللي كتبت الحاجات اللي هي اثرت وعاشت كده، دي ناس عندها قعدت تدور لغايه ما وصلت لعلم الحقيقه. الكلام ده عباره عن حقيقه. يعني علم الحقيقة ده علم ان انت تبقى تروح لغاية ما تعرف حقيقة الشيء. فدي حقيقة الكلمة. ورسول عليه السلام قال لك اللسان مغرفة القلب. اللسان مغرفة القلب. يعني انت لو لسانك بيقول كلام مش كويس طول الوقت عمال يغرف في قلبك
ويخلي الميه اللي جواك مش كويسه. والعكس صحيح، كل ما لسانك يقول كلام كويس كل ما الميه اللي جوه قلبك وكل ما اللي جوه قلبك يبقى كويس. فيحصل ايه في الاخر؟ ان كل جسمك يبتدي يمشي في عشان جسمك بياخد الغذاء من القلب، يعني القلب بعد ما الحاجه بتستقر فيه بيروح يغذي كل الجسم، في كل تلاقي ايدك بقى راحه في حته كويسه ويعني حركتك كلها بقت كويسه. ايمن نورتنا. نورتنا جه ميعاد فعلاً. الفطار، بما اننا في رمضان وصايمين بنحاول نفكركم. على فكره لو كنا مش صايمين كان هيبقى في بوم بوم بوم، فدي هنشيلها الحلقه تانية. ايمن نورتنا، ميرسي على الاستضافه في مستشفى الناس النهارده. والله ميرسي جدا ان انتوا والله يعني لبيتوا الدعوه والناس كانوا منتظرين والناس يعني ان شاء الله احنا هنشوف حاجات في الحلقه اللي هي اللي احنا الثانيه، الجزء الثاني بتاعت المستشفى بقى هتبقى فيري انترستنج، عشان انا مش بس هتكلم على المستشفى، انا هتكلم من المستشفى على الحاجات اللي احنا اتكلمنا فيها في الحلقه، اللي هو انت ازاي اللي هو طريق النجاح هنقدر نشاور عليه، عشان ما بقاش حد بيقول حاجه وهي مش موجوده على الارض. فهنقعد نقول للناس على حاجات كده واحنا ماشيين من الحاجات اللي احنا اتكلمنا فيها النهارده وحاجات تانية نتكلم فيها. انتظرونا في الجزء الثاني ومستشفى الناس وأيمن عباس مع البودكاسترز. ميرسي. هو حط عنوان تاني، قال لك انا هبقى اغنى واحد في العالم. انا عارف تتكلم على مين طبعا، فاهم قصدي ايه؟ من 18 سنه يعني مش بتكلم. طب هو عدى كام واحد عنده امكانيات؟ طب هو كان، انا بتكلم على ايلون ماسك. ايلون ماسك مثلا ايه اياميها كان بيل جيتس موجوده ومايكروسوفت كانت موجوده واي بي ام كانت موجوده ومش عارف مين، ولادهم كانوا موجودين وابن وارن بافيت وبنت وارن بافيت ومش عارف مين وقري، كل دول الدنيا عدتهم وهو الراجل ابو ماينس $2000 ده بقى اغنى واحد في العالم.